يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم والحكم نبي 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 يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرجي رسول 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 يا وفي العهد والدمام وحميد السعي والشياب آمين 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 يا رسول الله يا عمدتنا يا إمام الأنبياء الأمنا خاتم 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 يا وفي خاتم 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 وفقيد المحو مفترق منه بالإفلاس والعدم آمين رحيم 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 يا رسول الله يا عمدا يا وجيه يا إمام والكرم يا وحليف العلم والحكم خاتم نبي خاتم خاتمي نبي وفقيد النبي طريق وصلاة الله لخالقنا تتغشى السير للأمم مصطفى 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 مصطفى